انه احنا نعمل يد واحده للوحده على رص الصفوف من اجل الوحده، لا من اجل الانفصال، لا للملتقى ولا لجمعيه عجور، والمحافظه على هذا الصرحين. هذا انا طلبي اللي انا بترجاكم فيه، انه احنا نشتغل مع بعض على انه نكون يد واحده، هذا واحد وهذا واحد، ونخليهم قراب من بعض. شكرا. ابو حماد انا بوعدك ووعدتنا الاخ يوسف او ابو حازم ما بعرفش ابو حمزه انه نفتح موضوع الجمعيه، بس الي رجاء من الجميع اسمعوني، عدم التجريح، عدم الاتهامات، ننسى الماضي وما حصل. الان خلينا نطلع للمستقبل. ليك المواضيع للوحده. ايوه ضمن الوحده فيها الحب. اسمح لي يا ابو خالد كلمه حول هذا الموضوع، حول هذا الموضوع تحديدا. انا عبد الرحمن سليمان فلان. موضوع الجمعيه احنا ما فتح لكن اللي مثلا من وجهه نظري انه الانفصال غلط، وانا بدي اقول للانفصال انت مسيء، اللي بيدعو للانفصال انت رايك مسيء ويدعو للفرقه والتشتيت. بده يرد علي يقول لي انت ذنب لفلان وعلمتان، وهنا عدنا وفتحنا الموضوع من جديد وكأن شيئا لم يكن. خلينا نقاش سيدي ابو طارق. ابو طارق انا الظاهر انه على الانفصال. لا والله انا ضد الانفصال. لا ضد. والله ما قصدت ان فاهم شاء عليك. انا ضد الانفصال والله يا اخوان دقيقه بقوه. انا طرحت الموضوع انك كنت كمثال انت ضد مع الانفصال وانا ضد الانفصال. نعم نعم. انا اللي بقصده اجي اقعد انا وياك ونتباحث. نتباحث لكن الصفحات بدنا نسيء لبعض. لا مش على الصفحات، وحتى الصفحات بدنا نحترم بعض. احنا مثلا على سبيل المثال يوم الخميس اذا الله احيانا مسوين اجتماع في سوق، في مخيم سوق لاهل عجور كامله، اللي مشترك في الجمعيه والمشترك في الجمعيه من اجل وحده الجمعيه، ونشرح كل واحد شو عنده، وحتى اذا بيجوا الشباب اخواننا اللي بيطالبوا بالانفصال نقعد نتباحث احنا وياهم. يا اخوي يا ابو حمد، يا اخوي يا ابو حمد، اصحاب فكره الانفصال، اصحاب فكره الانفصال يتبنوا الفكره بقوه ويدافعوا عنها بشراسه لاهداف شخصيه. احنا مضطرين ندافع عن وحده الجمعيه بان نذكر هاي الاهداف الشخصيه. هون بدنا لابد واكرر على كلمه لابد اني اجرح حتى اثبت له انك انت غلطان. وحده الجمعيه بدون اهداف شخصيه. اشكرك والله ما بدنا ما عندنا اهداف شخصيه. اصحاب الانفصال منهم لهم اهداف شخصيه. احنا بنعرفها. احنا انت بتحكي مضبوط واحتراما لهم، كونهم بس اخر شيء عدول راح ما نقولش اهدافهم الشخصيه وراح نحكي ونبين وجهه نظرنا انه وحده الجمعيه للمصلحه العامه. نرجو الله كل واحد يفكر بالطريقه البديهه. نرجو الله بس نرجو الله. وبارك الله فيك. اي موضوع يا استاذ، اي موضوع خلافي بيننا ممكن يكون يعتريه الشتم والتجريح، وممكن يكون ضمن خطوط عريضه صحيح نتفق عليها. صحيح. اي موضوع خلاف، ولا بد ان يمر علينا مواضيع خلافيه كثيره. كلامك جميل. فالان انا ممكن اتكلم عن جمعيه عجور، ادافع عن الوحده او الانفصال، ممكن اذكر الايجابيات والسلبيات بخطوط عريضه مؤدبه الى اخره. يا استاذ اذا تكرمت والله كلامك جميل ورائع من البدايه حقيقه، لكن اذا كان لابد من اني اذكر وقائع لاثبت بانه فكره الانفصال تنبني على 1 2 3، الوقائع قد تسيء الاشخاص.